قالت لي: أنا أريد عبد جوزك. بقول لها: أريد عبد جوزي إزاي يعني؟ يريدا يقضي مشوار ولا يجيب لك حاجة؟ ردت لي: لأ يا إلهام، أنا عاوزاه هو. قلت لها: مش فاهمة قصدك إيه يا فادية، فهميني. قالت لي: قصدي زي ما فهمتيه كده، أنا عاوزة عبده، أنا وهو يقضي وقت مع بعض، ويمكن أعمل كده من وراكي ومن غير ما أقولك، لكن أنا ما حبتش، عاوزة يكون كل حاجة برضاكي، ولو حابة تكوني موجودة معانا أنا ما عنديش مانع. قالت لي: تعبانة قوي يا إلهام، وراحتي عندك انتي، ومستعدة أعمل لك كل اللي تطلبيه. ونضفت البت لابسة فستان حفلة على الآخر. طلعنا عند فادية محضرنا عشا فاخر، ولابسة قميص نوم استقبلتنا بيه، وشغلت موسيقى وفضلت ترقص. وعبد جوزي اللي كان طالع بالمحايلة اندمج على الآخر، وفضل معاشها وهي بترقص. وأنا قاعدة كنت هتجنن، وشوية لقيتها بتشدني من إيدي علشان أبقى معاهم، وتخلي يعني جوزي يعمل معايا زي ما بيعمل معاه. وراحت واخدنا على الأوضة، وعبده معانا احنا الاتنين. اللي لسه بيشوف قناتي لأول مرة ياريت يشترك في القناة ويفعل زر الجرس. وشكرا ليكم يا أجمل وأحلى متابعين في الدنيا. أنا اسمي إلهام، عندي 39 سنة، متجوزة وأنا عمري 19، وأنجبت 3 ولاد، الكبير في أولى جامعة، والوسطاني أولى تانية، والصغير تانية إعدادي. كنت عايشة حياة مستقرة، وجوزي ما كانش بيخلينا محتاجين أي حاجة،